السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب. لما يدخلكم هذا الفيديو انا في نعمه والحمد لله، لا يدومها عليا وعليكم ان شاء الله. اولا صلوا على النبي، اللهم صل عليه وسلم. خياتي العسوله تاعي، ان شاء الله تكونوا بخير وكي راكم مع التحضيرات نتاع رمضان وكاع. البنات، انا بديت بهاد un petit ménage، انا نقول له تنظيف خفيف ظريف. غسلت البنات الفراش هو الاول، كما شفتوا الحمد لله يا ربي، كان ربي كرمنا بامطار ولا اروع، الحمد لله يا رب. وكيما هكا كيما شفتوا ما كانت الامطار امطار خير، ما نجمت البنات نغسل ولا انا تعرفوا كاين كيما نقولوا في سيدنا رمضان، كاين اللي تبغي التجهيزات تاعها ولا تحضيرات هي، كاين اللي يبغيو يبنتروا، كاين اللي يبغيو ينظفوا تنظيف عميق et tout. انا الحاجة الاولى اللي بديت بها البنات، غسلت الفراش كيما شفتوني، نحيت هذيك الصالون parce que ملي سكنت ما نحيتها، وهي غليظة يليق تغسليها خطره في العام، ماشي تاع كل يوم هذيك في الحق. mais انا راكم تعرفوا نهار الاول كي درت ال programme تاع ال hall هذاك، بحال كيما نقولوا ال hall تاعي، كي ندخلوا تلقايه كيما الصالون، يليق ديري حاجة شابه. المهم والاهم نحيت هذاك الفراش، لميت تاني الكوفيرطات تاع وليداتي، الطابيات، راكم تعرفوا بلا ما نقول لكم شوية قش. وهكا حطيت البنات لتحت، هبطت للدار درت الحوايج يدوروا، وجيت هنا ندير لوليداتي الفطور اللي تاعهم. البنات الفائدة بيناتنا، ويكون في علمكم هذا الروتين تاع نهار الخميس، ماشي نتاع الجمعة ولا نتاع اليوم السبت، نتاع نهار الخميس. parce que علاش الجمعة ما حطيتش معكم؟ كنت رحت عاونت عجوزتي تاني راها تبنتر et tout. ان شاء الله دوك نعاود ندير عندها روتين باش هكا تكون بيناتنا المصداقيه، وما نجمتش خياتي نصور لكم، راكم تعرفوا. هنا نهار الخميس البنات كان الزوج جاب لي هذا الزليف، كنت شوطته ونقيته بلا ربعة، واليوم بغيت درت لها التتبيله الشابة اللي هي البنات الثوم، معدنوس، الكمون، الملح. درت له شوية نتاع ربيت له البصله البنات، درت له شوية نتاع la moutarde، فلفل عكري، كاع التوابل، وهكا بغيت نديره مردوم. الحاجة الاولى اللي بديت بها خياتي، تبلته غاية الغاية ودرت له في ال papier aluminium هنا هذاك ال papier، وزدت له ال papier aluminium، وهكا طميته غاية الغاية وخليته البنات. هنا الصباح كانت 8 البنات، كنت بعثت الدراري يقراو وبديت به هو الاول بعد ما نحيت كامل الفراش ورغنت هذوك كوفيرطات. شوفوا هنا وسام كان البرد خياتي، هنا كانت عادة 9، 9:30. بكرت parce que ménage كيما تعرفوا خياتي يليق تبكري له باش هكا تكملي، وكانت ثاني السقاية كانت تسيل. بديت الحاجة الاولى البنات درت الحوايج يدورو، ودرت هذيك الكوفرتا في الباسينه كيما راكم تشوفوا، درت لها شوية نتاع الجافيل والاومو والماء السخون ورغنتها. هنا كانت عادة السميشه تطلع، نهار مبارك ان شاء الله يا ربي. وهنا نعطيها لكم البنات كتدبيره، كي تكون عندكم هكا tapis اغسلوها غاية الغاية باش تحطوا فيها الفراش كيما درت انا. غسلتها البنات مليح مليح و بالاومو البنات خياتي، غسلتها غاية الغاية وحطيت فيها الفراش اللي كنت غسلته، باش هكا من بعد كي تبقاو تشلوا فيها الفراش والحوايج تكون نقية. رفدت لكم البنات غير مقتطفات كما تعرفوا. هنا وسام راها ب les bottes متحزمه، لبست لها la veste قلعتها، المهم ردت روحها حالها. راكم تعرفوا الدراري خياتي، ربي يحفظ لنا وليداتنا وربي يرزق كل محروم. هنا كملت كامل هذوك الحوايج، شللتهم حطيتهم يقطروا هذوك الكوفيرطات ثاني، الكوفيرطات الصغار تاع الدراري. هنا ال tapis c'est bon راه شبع كيما نقولوا ما ورغونته غاية الغاية، حتى وين شفت البنات الماء نتاعه صافي. دوك نوريه لكم انا البنات كي نغسل ال tapis مع الحوايج هاكا ندير، علاش يصفى غاية الغاية. شوفوا خياتي هنا نقول لكم راه صافي. هنا كي غسلته غاية الغاية البنات ما نكذبش عليكم راه عاد ينشف، كي ينشف الى الارشيف خياتي نخبيه، parce que هاد الطابيات هاد النوع تاعهم يعيو في الغسيل تاعهم، كي هكا يتلمعوا ولا يعيو في الغسيل تاعهم. الله يقدرنا ويقدر. كل ام جزائرية واي ام خياتي، والله يعطينا الصحة. هنا سيقت كامل الدار، هذه الدار البنات لتحت باش تعرفوا، كاين مش جداد ما يعرفونيش. نقيتها البنات كامل ونشرت غير شوية هادو الحوايج خياتي، والاخرين راهم عاد يقطروا. نحيت كامل هادوك المخايط تاع ال fauteuil، كلش خياتي. وهنا les salons، tapis، كلشي راه يقطر. ومشيت البنات نشعل النار باش ندير هذاك البوزلوف. كانت البنات هنا 11 ولا باش نحضره. شوفوا خياتي هنا نقول لكم خليوهم يقطروا مليح مليح باش هكا يا كي تنشروهم يجيكم ساهلين. هنا كانت السميشه تخرج تعاود تدخل. النهار كان الجو في الشباب خياتي كما تعرفوا، كانت امطار الحمد لله يا ربي. هنا كملت كامل سويلحاتي وطلعت البنات هنا للدار كما راكم تشوفوا. ثاني مسحتها ونقيت الحالة وكل شيء راه يولول. مازال البنات ما درتش تنظيف عميق للمطبخ، ان شاء الله نشاركه معكم. وما هما البنات راه التنظيف يوميا، وانا كما قلت لكم في les lives ولا في la vidéo تاوعي اللي من قبل، انا البنات دائما الواحد يوقف على داره ينقي، ما يستناش حتى يجي رمضان وتراكم عليك كامل الاشغال. الله يقدرنا وخلاص. انا كيما هكا كي نقي خطرات كيما هكا تجيك سهلة، ما تلقاش كيما نقولوا الحالة كيما نقولوا مدبوغه، ما تلقايهاش، تلقايها غير خفيفة ظريفة، غير تفحفحيها. انا كيما هكا نخدم. هنايا شعلت النار باش ندير البوزلوف نتاعي ونخليه يطيب خياتي. وما حضرش معايا للفطور، كنت الفطور درت لهم حاجة خفيفة وهكا خليته. شوفوا البنات هنايا راه الفريك هذا نتاع المشماش، هاد الوريدات راهم بداو يخرجوا. شوفوا خياتي الحمد لله يا ربي. هنا طليت عليكم كامل، درت لكم طله خفيفة اللي يبغيو الروتينات، parce que هذا شحال ما حضرتش معكم روتين، parce que علاش كنت ندير معكم وصفات اللي يوالمو سيدنا رمضان كيما شفتوهم من قبل خياتي. وهنا وسام بدلت لها وراها معايا الدور، شو راها دايرة رايها خياتي. شوفوا البنات كيما هكا هنا شعلت النار، درت اللوح وشعلتها وطفيت، هاي اللي تطفى البنات. وحطوا هذاك البوزلوف تاعكم. انا للامانة الزليف تاعي ما حضرش معايا، خليته بعد ما طابلي خليته البنات للعشاء وسخنته، كان حضر معايا حتى للزوج البنات، من 11 حتى للزوج، parce que النار ماهاش قوية. يليق له البنات المردوم، يليق له الفحم، ويليق له خياتي اللوح ولا كيما نقولوا الحطب في الشباب، يكون غليظ باش هكا يطيب معكم ويحط هذاك الجمر ولا الفحم والنار البنات تكون مليحة كيما نقولوا باش يطيب معاكم. هنا toujours ندير لكم ام وسام طله خفيفة، وان شاء الله ربي يعتقنا من النار يا ربي. هنا حطيته يطيب وطلعت البنات، كنت دربت الخبز كي كملت الحوايج وكاع دربت الخبز هكا ولا الكسرة، عجنت لهم البنات الكسرة باش هكا العشية نكون مريحه، parce que الصباح كان عندي ménage كبير. وانا خياتي من نوع متاع ما يهمنيش شحال راها الساعة. هنا نقول لكم كانت بالك 12:30 ولا، بعثت الدراري فطروا البنات، بعثتهم يقراو، وغسلت plutôt. وهنا عجنت بعد ما فحفحت البنات الماعن، اعجنت وطيبت الخبز نتاعي. وهنا وسام شوفوا راها دايرة رايها فيا خياتي، درت لكم قلب اللوز وها دارت البيدون وطلعت في ال potager وراها تاكل في قلب اللوز هاكك. شوفوا خياتي ربي يحفظ لي بنيتي ويحفظ لكم كامل وليداتكم، وربي يرزق كل محروم عسولاتي. شوفوا خياتي هنايا اني نسيي نسقدها ورد وهكا سخنت الفرن وحطيتها البنات باش تكون مصداقية بيناتنا. هذه قلب اللوز ما حضرتهاش ليا عسولاتي، حضرتها لوحد الحبيبة كيما هكا، درتها لها نتاع السميد المتوسط. قالت لي حضريها لي، نقولها الله يثبت حملك، حضرتها لها وجات داتها، ما صورتهاش معكم سمحوا لي خياتي. شفتوا كي تكونوا شاقين ايتو راكم تعرفوا. هنا طيبت ثاني الخبز، درت لكم البنات مقتطفات باش تكون بيناتنا المصداقية. وهنا كانت الزوج تاع العشية، شوفوا جبت البوزلوف تاعي كيفاش تحمر معايا وجاني في الشباب خياتي، وجا طايب زبدة كيما هكا. وبعد ما حضرت هذا الزليف انا خياتي ما كليته ما والو، خليته العشية سخنته لهم. حطيتها في الفرن اسخن وقدمتها مع les frites. كان هذا هو عشانا. هنا اللي نوري لكم قلت لكم شوفوا المخ تاعه، هنا تعرفوه باللي طاب كيما نقولوا، حتى يطير المخ تاعه تعرفوه باللي طاب كيما هكا البنات. شوفوا جا ولا ارواح، شهيتكم في الجنه. واللي راها تتوحم ولا سمحوا لي بزاف خياتي، انا نبغي نشارككم روتيني بالتفصيل وما نكذبش عليكم، اللي كاين هذاك هو. ولا هنا فتحتها لكم باش تشوفوه كيفاش راه طايب معنا زبدة كيما هكا. كيما نعرفوا الزليف البنات ما فيهش اللحم بزاف، قليل، à part الا كان كبير شوية، كبير كيما هذا ça va راه فيه اللحم، راه طايب ولا اروع وراه سخون بزاف بزاف. هنا البنات كملت كامل صويلحاتي وفحفحت، قلت لكم هنا كتقلب اللوز طيب، فحفحت كامل cuisinière وغسلت ميعناتي والحالة راها نقية هكا البنات. الواحد يريح كي يدير ال ménage كيما هكا. و بعد ما كملت ما كان عندي البنات لا غاتو باش يتقهوى ولا والو، درت لهم معسلات، حاجة خفيفة خفيفة بزاف، وفي وقفه تحضر معكم وقلت نشارككم الوصفة هكا ديروها خياتي. هنا عندنا حبيبه نتاع البيض، عندي كاس ناقص اصبعين من الزيت، رشه نتاع الملح، معلقه كبيرة نتاع sucre glace. انا البنات هنا المعلقة ما كانتش عندي bombée، ديروا معلقه كبيرة تاع sucre glace باش la pâte تجينا شوية حلوه، parce que علاش رانا ماشيين نعاودو نسقيوها البنات بالعسيله كيما هكا. ضفت لها مغرفه صغيرة نتاع la vanille ونخلطهم غاية الغاية عسولاتي. ما ننساوش الرشه تاع الملح كما شفتوني ضفتها، والمقادير راها مكتوبة. هاد المعسلات البنات تجي معاكم تحضر معكم في وقفه. هنا عسولاتي بكل صراحة كنت نصور فيها كوصفه باش نحطها معاكم، وعاود قلت معليش ندخلها لهم في روتين عادي، نتوما متفرجين معليش نحطها لهم في روتين. هنا راني قلت لكم كاس ناقص اصبعين من الزيت باش يجيكم في الشباب. انا هاد المعسلات خواتاتي درتهم في الصينية في خطره. نتوما تبغيو ديروهم هليلات، تبغيو ديروهم صبيعات، تبغيو ديروهم كرات صغار كيما بغيتو. هنا نكهتها بزوج معالق تاع القوقعة محمص ومرحي، زوج معالق نتاع noix de coco، وزوج معالق نتاع السمسم اللي هو الجلجلان. البنات كي تبقاي تاكلي في هاد المعسله ولا يجيكم الذوق رائع رائع رائع، وفي وقفه تحضر معاكم وبنينه. هنا حطيت الكاس ونص نتاع الفارينه وزدت له مغرفه صغيرة نتاع الخماره نتاع الكاطو، خلطتهم غير ب spatule parce que تحصلوا على خليط البنات كيما راكم تشوفوا. هنا زدت له على حساب زوج معالق نتاع الفارينه باش هكا يجيني متماسك بحال البنات نقول لكم la pâte اللي تحصلوا عليها بحال حلوة اللمبوط. صاي خياتي كيما هكا. هنا زدت له زوج تاع المعالق وطميته، دخلت يدي باش نشوف القوام، ودهنت ال moule تاعي ولا الصينية نتاعي بالمارغرين او رشيتها بالفارينه وسرحت فيها العجينة. غير طموها خياتي وسرحوها، وقلت لكم تبغيو ديروها كريات ديروها تجيكم مشقة وشابه تاني. انا موالفه نديرها كريات، وهنا كنت عيانه خياتي درتها غير بالخف كيما هكا وسرحتها بيدي كيما راكم تشوفوا، ودخلتها للفرن اللي كنت مشعلته من قبل. البنات ال moule تبغيو تصغروا صغروا، الا بغيتو تحصلوا على حجم كبير كيما نقولوا غليظ نتاع الكاطو نتاعكم ديروه، ولا بغيتوه كيما انا رقيق المعسله تاعكم تجي رقيقه ديروها كيما هكا. وكانت طلبت مني الاخت ام اسراء حلوة نتاع plutôt حلوة جافة بالقوقه ولا noix de coco. انا نقولها انا جبت لك معسله هنا وراها في نفس الوقت حلوة جافة. هنا طابت معايا، رفدت هذاك اللون الحميمر وزدت لها البنات نص كاس نتاع العسل، درت لها مغرفه نتاع المزهر وسقيت به البنات وهي سخونة سخونة والعسل راها باردة، سقيت به الحلوة نتاعي. ماشي البنات نديروها بحال الشربات، لا، غير نفرغوا على الوجه هي تشرب وهو سخونة، وقسموها وهي سخونة. اللي تخدم كيما هكا واللي تخدمها كريات ولا ديرها صبيعات تسقيها بالعسل وتزينها كيما بغات. انا هنا. انا زينتها بحبيبات نتاع اللوز، شمختهم في العسل باش يقبضوا معايا وحطيتهم. خير من البنات من الغلوكوز، كاين اللي يديروا الغلوكوز باش هكا الحبيبات نتاع الجوز ولا اللوز يشدوا معاهم. انا فضلت ندير لهم العسل وهكا حلوة خفيفة، ودرت لها هكا les caissettes، جات بنينه، جات مرمله وجات معسله من الداخل. و toujours ام وسام اللي تقسم معكم باش تكون بيناتنا المصداقية. وسمحوا لي بزاف بزاف الا طولت عليكم، parce que كان هذا هو روتيني خياتي، ونبغي نعطيكم كامل واش عندي. ان شاء الله تقبلوه مني. ونرحب بزاف بالمشتركات الجداد اللي يلتحقوا معايا، نقول لكم الف الف مرحبا بكم دار داركم. وثاني نقول للبنات ولا عسولاتي اللي راهم يشوفوا في قناتي وشافوني نستاهل الاشتراك، نقول لهم يشتركوا وفعلوا الجرس. ان شاء الله تقبلوه مني هاد la vidéo خياتي، وسمحوا لي بزاف بزاف. هنا قسمت معكم الحبيبة، شوفوا كيفاش معسله، شوفوا كي نضغط عليها خياتي، ولا اروع. لحقنا نهاية الفيديو، في فيديو لاحق ان شاء الله ان كان في العمر بقية.